سيادنا السلام عليكم، معكم لوري كيشوف حلقة جديدة من spécial news، ابقوا معنا. في شهر فبراير بانت واحد الطاره ولا واحد السم ماشي تليه اللي اعتبرها الناس مرض خطير، واللي هي عبارة عن فلونزا هرم تشيك. بعض الناس كيشوفوا انها تعبير عن النفس، ولكن الشيء الاخر كيشوفها على حد ما قالوا. الشيء اللي خلانا اننا نخرجوا باش نتاكدوا ونشوفوا اراء الناس في هذه الظاهرة الخطيرة. خويا السلام عليكم، اش كيبان لك اخويا في الهارليم تشيك؟ الهارليم تشيك انا ما كنحملوش، انا ما عجبنيش، انا ما عنديش مع الهارليم تشيك. ها اللي جا دار شي شرويطه يبغي يطرطع عنا ما عنديش معاه، اللي نشدو نقصو، اللي غنشدو ديال الهارليم تشيك غادي نقصو من الاخر. خويا السلام عليكم، اش كيبان لك اخويا في هارليم تشيك؟ صراحة هارلم الشيك mouvement جديدة دخلت المغرب وعجباتنا بزاف حنا كشباب، عجباتنا ديال بصح. يجي الشباب يعني ماشي عند كبار اخويا، شي عند génération اللي طالعه، شي حاجة مزيانه للمغرب، شي حاجة جديدة. الله يعاون خويا، الله يحفظك. خويا الهارلم تشيك اخويا افعال صبيانيه، فهمتيني؟ وهادشي حشومه، فهمتيني؟ حنا دولة كدولة اسلامية هادشي راه حرام يكون عندنا حنا هنايا في البلاد، فهمتيني؟ هادشي ما غاديش يمكن حنا غنزيدو به قدام ونزيدو البلاد قدام وغتطور. خويا السلام عليكم. خويا السلام عليكم. المهم خويا اش كيبان لك في هارلم تشيك؟ خويا هارلم تشيك. هارلم تشيك؟ وانت شوف جبتوا لي انت هارلم تشيك انت يا بني. اشوف نقول لك واحد الحاجة، راه جوج حوايج ما كيعلموش، عندك الموت. واش حنا جرينا على واديهم ايامات الاستعمار، جابوا لي هاد هارلم تشيك عاوتاني. يا ودي حررنا الصحراء بكري معاكم، اللي حصلت وادي والله يا ودي، واللي حصلته من ولادي ما نعاودش كيسيطر عليه. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. مزيان تبارك الله، انا عندي شيخات الله يلقياني، انا جاي لبوك دابا. الحاج والحاج، الله يلعن الشيطان، الله يلعن الشيطان، الله يلعن الشيطان. لا حول ولا قوة إلا بالله. والمصيبة من هادشي كامل بأنها الظاهرة ضربات جميع المؤسسات التعليمية، الشركات، les centres d'appel، المحلبات، الحمامات، الشيء اللي فتح المجال للحكومة باش تزيد في أسعار وتغلي المعيشة. علاش؟ لأن الشعب عرقة تبن، كالزيادة في الدقيق، الزيت، السكر، l'essence والمازوت والبوطة حتى هي. oui جانا خبر عاجل من المراسل ديالنا شمور. oui خويا شمور، اش عندك تما؟ oui خويا شمور، شوف oui خويا شو كنسمعك. oui مباشرة معنا واحد الاخ شرا بوطه ب 140 درهم، كما كتشوف الاجواء ساخنة تبارك الله، باغي كلشي فرحان. اجي اخويا نشوف واحد اللعبة تاع زعما شري بوطه. صورني معاه، صورني معاه، صورني معاه. شحال زعما بديك الثمن؟ شاركنا شاركنا، انا قال لك الدار زوينة. صورني معاه. خويا شنو هو الاحساس ديالك، الاحساس ديالك في هاد البوطه اللي خديتي؟ هاد البوطه سيدي، لا البوطه غتخرج 140 درهم. شراها بصح هذه بصح البوطه، هو البوطه 140 بوطه ناضيه. شنو البوطه؟ شنو البوطه؟ شنو البوطه؟ 140 درهم شرينا بوطه حنا الاولين في المغرب. ديال بصح هذه، ديال بصح، بصح 140 درهم. والله الا معلم. دراري ريحوا الوليد، شريناها دابا. حنا دابا شرينا البوطه ب 140 درهم. الثمن هذه البوطه اللي قلتي صافي شريناها. ها؟ معلم كاين احنا جايبينها للدار. مبروك اخالتي، مبروك اخالتي، مبروك مبروك اخالتي البوطه. يلاه الله يعاونك. يلاه سير سير سير. oui شكرا خويا المراسل ديالنا شمور، وكنتمناو المربوطه باش تدخل عليه بالصحة والسلامة ومشي تفرقع على مولين الدار. شنو هو التفرقيع؟ كنضحكوا. سيادنا تقاداو الاخبار ديالنا هاد السيمانة، ما تنساوش تزورونا في الموقع ديالنا اللي هو monbestov.com. ولا عجباتكم la vidéo بارطاجيوها، ما عجباتكمش بارطاجيوها بالرجوله. سيادنا تقاداو الاخبار، وكيف العادة ادوزو بخير. الله يا ربي، الله الله يا ربي.